أهلا بك مشاهدنا الكريم وحلقة جديدة من آخر إنذار. آخر إنذار. هتف الشعب، هتف الشباب في أماكن كتيرة: ارحل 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 ارحل. هل كل مرة الناس بينادوا يقولوا ارحل هم على وجه حق؟ هل في التاريخ كله لما الناس بيطالبوا بسقوط ملك أو بأن ملك يرحل ويمشي هل هم على وجه حق؟ تعالوا مع بعض نشوف حاجة كده من اللي حصل، يعني من اللايف كده، من الحياة العملية، ونرجع تاني مع بعض نشوف حكاية ارحل. ارحل ارحل يا مبارك، ارحل ارحل يا مبارك، ده اللي في انتظارك، ده اللي في انتظارك. أهلا بيك يا دكتور عادل. أهلا. نادوا الشعب وزي ما حضرتك شفت ارحل ارحل ارحل. السؤال يا دكتور، هل كل مرة الناس طالبوا انه ملك يرحل او رئيس يرحل او عظيم يرحل، يعني مش عايزينه، هل كل مرة بيكونوا على وجه حق؟ لا طبعا مش كل مرة، يعني إذا كان شخص ظالم أو زي ما شفنا في المناطق بتاعتنا في الشرق الأوسط طبعا كويس، وفعلا ربنا بيتداخل وبيزيل أو يغير هذا النظام الظالم. لكن أحيانا بيبقى فيها يبقى شخص رائع وملك عظيم ويريد أن يملك بالحب، لكن بكل أسف الشيطان ساعات بيلعب في أفكار الناس ويقولوا مش عايزين. طب لما قلت شخص عظيم أنا اتفكرت أعظم ملك، ملك الملوك ورب الأرباب، شخص الرب يسوع المسيح. هل الرب يسوع المسيح حاليا مالك على العالم؟ نفس الفكر ده كان عندي أخي، بس منه فعلا كان في ذهني أعظم ملك في الوجود. ما أنا يعني على طول مين أعظم ملك، مين أعظم شخص؟ ما هو هنا السؤال بتاعي قبل ما أقرأ لك جزء صغير: هل يسوع بيملك على كل قلب؟ هل أنا بقولها لكل واحد، هل في ملك أطيب وأحلى وأعظم من يسوع؟ هل الخطية بتملك؟ هل الشيطان بيملك؟ هل في أي دين تاني بيملك وأنت مش مقتنع بيه؟ طب ما تفتح قلبك وتشوف أو تقرأ عن هذا الملك، خد فكرة عن تاريخ الملك ده، سيرته ايه، اتولد ازاي، عاش ازاي، مات ازاي، وهتلقى انه فعلا زي ما انت قلت ملك الملوك ورب الارباب. اقبله على حياتك بس. ما هو يمكن الناس يا دكتور عادل مش عاجبها دستور الملك. ما هو دايما الناس حتى بينادوا بتغيير الدستور اللي من خلاله بيحكم الملك. الدستور بتاع الملك بتاعنا أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، أحسنوا إلى مبغضيكم. الدستور بتاع الملك بتاعنا من لطمك على خدك الأيمن حول له الآخر أيضا. فالدستور ده مش بيتمشى مع الناس. حلو. الملك بتاعنا دستوره كده، بس مش بيسيبني اعملها بنفسي، ده بيديني نعمة وقوة ان انا اعيش الحياة دي. وعلى فكرة لقوا حاجة في التاريخ حتى، انه لما بعمل كده برتاح. يعني لما انا بحط في ذهني انه عين بعين وسن بسن، يبقى هنعيش في غل على طول وحقد وده حرب يموت ده. مستمرة. حرب مستمر، واسمها حاجة اسمها الطار عندنا في الصعيد في مصر، ودي كلها حاجات قديمة من ديانات، انه لازم ياخد بطاره ولازم، وتبص تلقى اشتعلت الحرب على مدى مثلا 100 سنة 50 سنة. لكن إلهنا بيقول لي سيب لي للنقمة أنا أجازي يقول الرب. يعني إذا حتى هو ظلمك أو عمل فيك حاجة سيبها لنا، لكن أنت من ناحيتك
ماشي على اللي احبوا اعدائكم، طب ماشي. باركوا لعينيكم. ماشي. طب في حاجة تاني، الخطية. م. يعني بيقول لك أنا أملك على قلبك، ما ينفعش أنا والخطية. النهاردة الرؤساء حتى في الغرب وفي أمريكا، لا عايزين الناس ينتخبوهم، فيقول لك أنا حدي حرية للمثليين، الشذوذ ما فيش مانع، ما عندكش أي مشكلة تفتح بيت دعارة عشان الناس تدي أصواتها. مهم. لكن الرب يسوع يعني بيضيقها برضه، بيقول لك يعني انت هتتبعني لا تمشي في الظلمة، هتتبعني بلاش خطية، فالناس مش عايزة. دي عارف انا بسميها ايه ده باسم؟ الاولانيه حريه كاذبه خادعه، اه حريه الخطيه، لانها بيبص يلقى نفسه انه ارتبك وانغلب ودخل في قيود لا حدود لها، قيود ارضيه وقيود ابديه نتيجه الخطيه زي ما احنا عارفين. التانية بسميها واخد بالك قيود كاذبه، لان مع المسيح القيد ده حريه. يعني لما بيحررني من الحقد، بيحررني من المرارة الداخلية، بيحررني من البغضة، بيحررني من محبة المال، دي حرية. أبقى شخص لا يتسلط علي شيء. مرة واحد قال تعبير عجبني، أو أحد القديسين قال لك في طريقتين تبقى بيها غني، يا إما تملك كثير جدا جدا جدا، يا إما تبقى احتياجاتك محدودة جدا جدا. نفس الطريقة، نفس النتيجة أقصد يعني. طيب تذكرت قصة لما الرب يسوع شفى مجنون كورة الجدريين مهم. اللي كان فيه لاجئون، قالوا يعني حوالي 6000 شيطان. وكنت أتوقع من أهل المدينة إنهم يرحبوا بالرب يسوع، لأن الراجل ده كان مجنون، كان قاطع طريق، ما حدش قادر حتى يقيده ولا بسلاسل، بيمثل خطورة على اللي رايح واللي جاي. لما الرب شفاه وطلع منه الشياطين وأصبح جالس ولابس وعاقل، يعني استغربت جدا لما أهل المدينة كرة الجدرين دول قالوا للرب يسوع ارحل ارحل. يقول لك طلبوا إليه أن ينصرف من تخومهم. أيوة. ليه؟ كويس. دي معناها ان هنا ارحل دي غلط بقى. ما احنا قلنا ارحل الاولانيه صح بتاعه النظام الظالم، لكن ارحل دي غلط. ليه بقى؟ لان الراجل اللي كان مجنون ده وشوفي ما هو اتخلص من ارواح شريره. دي معناها ايه؟ معناها ان المنطقه دي مليانه ارواح شريره. الارواح الشريره مسيطره على اهل البلد، عامله لهم ديانه مخصوصه. لما جه واحد للمسيح وبقى قديس، الديانه العموميه رفضت الديانة الجديدة دي، الديانة بتاعت يسوع. طب الراجل كان مجنون وعقل، قال له ما بقاش مننا. يعني الاختبار العملي بيؤكد ان الرب يسوع ده شخص عظيم جدا، شفى واحد رهيب في الشر وفي النجاسة وفي 6000 شيطان. هنا يقول لك الكتاب جاءوا إلى يسوع اللي هم أهل البلد بتوع الديانة الشيطانية دي، ونظروا المجنون الذي كان فيه اللاجئون ايوه جالسا ولابسا وعاقلا فخافوا. حلو قوي، خوف مقدس هنا. طب ما بالخوف بتاعكم ده، طب ما تقبلوا الشخص اللي بيغير. قالوا لا احنا حضرتك ولا خوف مقدس ولا حاجه، لو خوف مقدس كان جم للرب يسوع. يعني قالوا ايه ده؟ اترعبوا كده وخافوا، ويقول لك يعني بعد كده خافوا من التغيير. هربوا. ده قبل لاحظ حاجه، هم كانوا بيخافوا منه قبل كده. ما كانش حد يستجر يمشي من الحته دي، مرعوبين ايه؟ من الشياطين. هنا خافوا من المسيح، يعني حسوا انه في حضور الهي غير عادي. بالظبط. عارف انا ترجمها لك. ساعات بنسمع عن معجزات يعملها الرب يسوع في ناس حتى غير مسيحيين، يقول لا دي حاجه بتاعت ربنا. يرد عليهم يقول لهم ربنا يسوع ده عمل معايا المعجزه دي. بيخافوا بس ما بيقبلوش. لكن ده بيقول لك كمان هربوا، يقول لك اما رعاة الخنازير هربوا خافوا ان الشياطين تخش فيهم. او يعني المفروض يعني شخص ما تهربش منه، يعني الرب يسوع يقول له يعني كان راحوا له. انت عارف هنا هم عملوا حاجتين اهل البلد. الرعاة طبعا اهل البلد فضلوا الثروه الماديه، لان زعلانين على الخنازير راحت منهم. دي انتوا عندكم دي نجاسه يا جماعه، اذا كانوا دول يهود. دي نجاسه اساسا ما كانش عندهم. نمره 2 هربوا لانه قصدي زعلوا لان في حاجه جديده وهم كان الشيطان مسيطر عليهم. فطب ما تقبلوا المخلص العظيم ده اللي هيخلصكم من الخطيه والشر. طلبوا اليه ان ينصرف هي من دي تخومه. بقى قالوا برضو زي بتاعت ميدان التحرير.
ابتدأوا يطلبون إليه أن يمضي من تخومهم، اللي أنت بتقولها إيه؟ قالوا ارحل. طب ما حضرتك برضو لمست يعني نقطة مهمة جدا جدا جدا. أنا فعلا أتذكر إن الرب يسوع طلع الشياطين دخلهم في الخنازير، والخنازير كانوا حوالي 2000 خنزير غرقوا في البحر. طب المفروض لا ضرر ولا ضرار، يعني يطلع شياطين وما يدخلهمش في الخنازير والخنازير ما تغرقش. أنا أعتقد ساعتها أهلا بيك يا يسوع، أهلا بيك يا رب يسوع، كتر ألف خيرك، شفيت المجنون، وكمان صلي لنا عشان الخنازير دي تكتر. لكن الرب يسوع برضو عمل حاجة مثيرة، شفى المجنون لكن غرق الخنازير في البحر، هنا في 2000 خنزير، فهم عشان كويس. كده زعلانين. حلو. هنا كأن المسيح بيقول لي حاجة، اه تختار دي ولا دي. في ساعات الرب يحطني في اختيار، إن أراد أحد أن يأتي ورائي فلينكر نفسه. كان امتحان، وزي ما قلت لك الخنازير دي كانت نجاسة عند الجماعة يعني دول. كانت حيوانات نجسة. يعني بقول لهم انتوا اتخلصتوا من النجاسة، كانت وبعدين يعني نجسة في الشريعة، في الشريعة بتاعت لكن اليهود. لا حاليا لا طبعا حاليا ما فيش. يعني مش الرب يعني ما لغى حتى زكاة موجودة في بعض الديانات، لكن الحقيقة زي اليهودية لا. يعني قصدك تقول انه زمان كان بيتكلم بلغة الرمز، حاليا بيتكلم بلغة الحقيقة. تمام. مش موضوعنا، مش موضوع. لكن موضوعنا الناس خسروا. شوف، مع المسيح في شيء لازم أخسره. في حاجات سيئة بخسرها، وفي حاجات كويسة بخسرها. يعني آه، الخنازير نجاسة، يعني كأني لازم أخسر الخطية. دي نقطة. اه وبيني وبينك هم يخسروا الشياطين كمان. لأنهم كانوا عارف واخدين على بعض. اه النهارده المسيح بينادي، بيحرر من ابليس من سلطته، وبيدي مجد. ليه الناس مش بتقبله؟ اللي اينشتاين مسيطر عليها، متهيأ لها ان ديانة الأغلبية بتاع البلد دي هي الصح، واحد بس يعني هو اللي صح، اللي كان مجنون ده. يا جماعة ما شوفوا تأثير عمل يسوع عليه. طب ما تقبلوا المسيح عشان يغيركم كده. قالوا لا، احنا عاجبنا الحالة بتاعتنا والديانة بتاعتنا، وعايزين الخنازير. وعايزين الخنازير. يعني مش ممكن أبدا الرب يسوع يوافق على وجود حتى شوية خنازير صغيرين، يعني شوية خطايا قليل. يعني ما كانش أغرق ال2000 خنزير. يعني خلينا نتفاهم، يعني نتقابل في النص. يعني يغرق 1000 خنزير ويخلي 1000، يخلي لنا حتى 3 4 5 خنازير نربي تاني الخنازير. لكن يعني ايه افهم، ايه الدرس اللي افهمه من انه كل الخنازير لازم تغرق، يا اما يسوع يا اما الخنازير. طيب، هفسرك بحاجة بسيطة جدا. يقول لك كده، التوبة، كلمة التوبة يعني حول بالظبط كده 180 درجة. يعني إيه؟ لا، كلمة في الأصل كده، يعني أنا كنت ماشي كده ناحية الخطية، ناحية الخنازير، ناحية النجاسة. ما ينفعش أحول 90 درجة يبقى هنا والمسيح ورايا. تغيير اتجاه. تغيير اتجاه، لأن المسيح ورايا. فأنا بعمل إيه؟ 180 درجة، أدي ظهري للخطية واتجه ناحيه يسوع. لكن لو عملت بين الاثنين، لا هلحق دي ولا دي. طب واحد بيقول لك بس يعني اجي للرب يسوع ومش لازم يرحل، لا لا ده انا اهلا بيه، بس في خطيه واحده بس، يعني خنزير واحد بس او ايوه. خنزيره واحده بس. ويمكن المشاهد وهو بيسمعنا عارف ايه هي الخنزيره اللي في حياته، او ايه هي الخطيه او النجاسه اللي في حياته. ما حاضر. ينفعش حتى خنزير واحد. دي اكلمك عليها بعد الفاصل، طيب لو لان سمحت. عندي فكر فيها برضو. طيب لو سمحت. ممكن أو. ايها المشاهد الكريم، ما ينفعش الواحد يحتفظ بخنزيره واحده في حياته، بخطيه واحده في حياته. ده اللي هنعرفه بعد الفاصل.
أهلا بك مرة أخرى عزيزنا المشاهد، وآخر إنذار. أهلا بك مرة تانية يا دكتور عادل. أهلا. قلت لي هتجاوبني على سؤال بعد الفاصل. أهل كرة الجدريين قالوا للرب يسوع ارحل ارحل، طلبوا إليه أن ينصرف من تخومهم، وأنت قلت لي يعني مش مفروض، ده الملك العظيم اللي شفى المجنون اللي فيه 6000 شيطان. قلت لحضرتك انه اصل الفكره انه غرق الخنازير في البحر فهم الناس زعلانين. يعني لو خلى الخنازير وبارك الخنازير وشفى المجنون، انا بعتقد ان كان هيقولوا له اهلا بيك، خليك معانا على طول. قلت لك قبل الفاصل لحضرتك سؤال، انه طب حتى لو خنزير واحد ما ينفعش احتفظ في حياتي بخنزير واحد او خنزيره واحده او خطيه واحده واقول للرب يسوع اهلا بيك؟ تمام. احنا قلنا انه الخطيئة الواحدة زي ما يشوف من أخطأ في واحدة فقد صار مجرما في الكل. المشكلة مش حكاية عدد الخطايا، مشكلة إنه لا يقدر أحد أن يخدم سيدين، الله والمال. ما يقدرش واحد يبقى مستعبد مثلا للمال ويقول أنا عبد للمسيح. ما يقدرش واحد يكون مستعبد للشهوة. ما ساعات يقول لك إيه دي أنا بعبدها عبادة، الواحدة صاحبته مثلا تعبدها وتعبد المسيح ما تجيش. شوف لازم سيد من السيدين. ما ينفعش في دولة واحدة يبقى في ملكين، ممكن؟ لا. طيب لازم أسجد للواحد أو أخضع للواحد وأرفض التاني. طب يعني حضرتك معنى كده إن الواحد يبقى كامل يعني عشان يبقى للمسيح ما يعملش ولا خطية؟ شوف إن بدي ظهري للخطية والماضي ككل، وحتى بدي ظهري للأنا القديم وبتجه للمسيح. المسيح بيديني حاجة جديدة وطبيعة جديدة. يعني عارف المملكة بتاعته، مش في مملكة وفي ملك. ماشي خلاص، قبلت المسيح حلو. وتبت عن كل الخطايا وما قلتلوش ارحل، قلت له اهلا بيك، املك على قلبي وعلى حياتي، تضمن لي لغاية ما يجي هو ياخدني او انا اروح عنده ما اعملش ولا خطية؟ الإجابة طبعا لا. ما حدش يعني من كان منكم بلا خطية فليرميها أولا بحجر. فيش واحد بلا خطية أو في آية بتقول إن قلنا أننا بلا خطية نضل أنفسنا طيب. وليس الحق فينا. ما لو طيب قلنا وبعدين؟ حاضر، لو قلنا إن المؤمن بالرب يسوع ما يعملش ولا خطية لحد ما يموت، يبقى أنا راجل خيالي وبقول كلام غلط. طب هو رجع الخنازير تاني يعني ولا إيه بقى؟ حلو. أنا في المملكة الجديدة اللي فيها الملك الجديد اللي أنا قبلته، أحيانا في حاجة غلط بعملها وأنا مش واخد بالي، رحت بعدت عن الحدود وقربت من الحدود، أطلع بره الحدود ومسكوني برجع تاني. الفكرة يرد نفسي، يهديني إلى سبل البر من أجل اسمه. قبل ما نيجي للرب يسوع كان الحاجة الاستثناء اللي في حياتنا هو البر. يعني إذا عملنا حاجة كويسة الواحد ضميره كده بيرتاح، بس دي بتبقى إيه مثلا كل 100 سنة يوم أو حاجة كده رايح بيها ضميري كده. لكن العكس حصل بعد ما عرفنا الرب. ما أقدرش أقول لك إنه كل 100 يوم ممكن يحصل يوم. يعني فهمت يعني حضرتك يعني غلط. أنا فهمت حضرتك، يعني عايز تقول إنه المؤمن الحقيقي ما يعيشش في النجاسة، ما يعيشش في الخطية، لكن معرض إنه يزل. تمام. وساعتها يقول لا تشمت بي عدوتي، إذا سقطت أيوه أقوم. أيوه. طب هل الرب يسوع ملك؟ ده الإجابة يعني مش عايز إجابة. طب بيلاطس قال أصلب ملككم؟ قالوا الشعب زمان ليس لنا ملك إلا قيصر. تمام. مين هو قيصر الحالي؟ الأول نقول قيصر الماضي. طيب القيصر الماضي كان ذليلهم، لأن كان قيصر روما كان في حاطط لهم بيلاطس وحاطط لهم هيرودس معينه، وكان شعب ذليل مستعبد. فالشعب فضل العبودية، فضل الملك القاسي اللي قال احسن احنا واخدين عليه. طب في ملك رائع وطيب وجميل وبيعمل معجزات وبيشبعكم خير ورحمة، قالوا لا مش عايزينه، لا نريد أن هذا يملك علينا. اللغة دي موجودة لحد النهاردة أخ باسم. أيوه. احنا بنقول لكل واحد هل ملك يسوع على حياتك؟ هو عايز قيصر. عايز قيصر، وبكل أسف قيصر قاسي. أنت قلت لي قيصر بتاع زمان كان قاسي وعنيف، وما زال كل القياصرة أيا كان الأسماء. يعني مين؟ يعني المعنى الروحي. القيصر ممكن يكون خطية، ممكن يكون مستعبد لشخص في مزال، لا ممكن تكون هي
مستعبده لواحد مثلا ذليلها، ممكن يكون دين في عبوديه. لكن النهارده احنا بنقول له تعالى ليملك يسوع على الحياه. ولما بيجي بيحس يعرف، يقول لك ملكوت السماء، ملكوت الله هو بر وسلام وفرح في الروح القدس. يعني احنا بنصلي في ابانا الذي نقول لياتي ملكوتك. يعني هل معنى الروح انه يجي الرب يسوع ويملك ملك روحي على قلبي؟ وكمالتها لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. قبل ما اطلبها على الارض اطلبها فيا انا. وابدا فيا انا. هل انا جاوبت على سؤالك اللي انت سالتوني حالا؟ يعني عرفت ان قيصر يعني زمان كان قاسي، وانت بتقول الخطيه حاليا حاجه قاسيه. اما تملك الخطيه القاسيه اللي هتبهدل حياتي وهتدمرني على قلبي، اما تاني اقول للرب يسوع لياتي ملكوتك. بس اكون فاهم انا بقول ايه، لان يعني الناس بتصلي الصلاه دي كتير جدا وهم مش فاهمين. انت عايز اقول لياتي ملكوتك، تعالى يا رب يسوع ما ترحلش، تعالى املك على حياتي. مره حضرتك في وعظه لحضرتك انا سمعت تامل عجبني جدا، وسامحني انا بغش وبوعظ بيه يعني انت في حاجات بتعجبك حاجات بتعجبك في اللي انا بقوله. كل اللي بتقوله حضرتك يعني رائع جدا. اشكرك. حضرتك يعني عملت كده زي انتخابات، وقلت انه كان الرب يسوع داخل الانتخابات ضد واحد اسمه باراباس اللي كان مجرم ولص. ايوه. وبعدين بيلاطس قال تختاروا مين اللي يصلب ومين اللي يطلق حر؟ من الاثنين تريدون أن أطلق لكم؟ وكان في ناس كتيرة جدا جدا جدا، فالناس اختاروا باراباس، فيسوع سقط في الانتخابات. فكانت حاجة مؤثرة جدا يعني. يعني ممكن أسمع منك تاني في الجزئية دي؟ أنا فاكر فيها قلت إنه الانتخابات دايما كانت في أمريكا لحد دلوقتي. واحد مرة خد 54% والتاني خد 46. لما تكون انتخابات فعلا يعني شريفة ونزيهة بيبقى كده، لكن لما تكون مش نزيهة ومزورة بيبقى قال 99.9 مع لواحد عارف بقى 99.9 كانت يوم انتخاب المسيح وباراباس، بس كانت مش مزورة، كانت حقيقية. يا خبر. تمام. لما الراجل اللي في أمريكا مرة خد 46% جاله حالة اكتئاب ويأس. قلت طب حبيبي يسوع خدت كام في المية؟ قال لي 1/10%. يعني مش 1% حتى. ليه مش كلهم قالوا باراباس؟ كل الشعب بيقول ايه، يهتف يقول ايه، يعني تنتخبوا مين؟ قالوا باراباس. ويعيد القصة، واخد بالك، وكل ما يعيد القصة بيلاطس الوالي الهتافات ويرفعوا شعارات كده عايزين باراباس. طب ويسوع اللي 1% دي دايما بسرح بفكر كان العذراء القديسة مريم واقفة. فهي ممكن تقول ايه، يسوع ابني حبيبي، ويوحنا الحبيب كاتب الانجيل واقف جنبها. يسوع طبعا، بس صوتهم يروح في الجماهير. وكان في المريمات، يمكن مريم المجدلية. يعني الأغلبية صوتوا لباراباس. والمشكلة ان كانت دي انتخابات غير مزورة، مع انها اتعملت في الشرق الاوسط، لكن ما كانتش مزورة، كانت حقيقية. حاجة مؤسفة. قلب يسوع، انا دايما بقول له يا رب قلبك كان ايه شعورك وانت الناس اللي عملت فيهم خير واسعدتهم وشبعتهم وبتعمل معجزات وما زلت تعمل، وهم بيهتفوا لعدوك ضدك يصلب. ما زال حتى اليوم. بقول لكل واحد بيشوفنا، يوم ما انت بتعيش في الخطية كأنك بتقول باراباس، يوم ما انت ترتبط بأي شخص تاني غير يسوع انت بتقول باراباس. وكان باراباس لصا. طب حضرتك ما ينفعش الانتخابات دي تتعاد مرة تاني؟ نعيدها النهاردة. ما احنا، طب واحنا الكلام اللي بنقوله ده اخ باسم، ما احنا بنعيد الانتخابات تاني لكل واحد مشاهد. طب يلا عايزين نشوف المشاهدين بقى اللي بيشاهدونا، عايزين نقول لهم في باراباس وفي الرب يسوع، وعايزين نشوف بقى الناس هتدي صوتها لمين وقلبها لمين. شوف، يوم ما انا بقول يوم ما انتخبوا باراباس قال لهم خده، باراباس لص وقاتل ومثير للفتن. من ساعة ما انتخبوا باراباس
ما شافوش يوم خير اليهود. يعني حتى طب ويسوع قالوا دمه علينا وعلى أولادنا. بدت المشاكل هذه الأمة من ساعتها. اتدمرت أورشليم واتدمر الهيكل، واستعبدوا للرومان، وبعدين استعبدوا بعد كده للعرب، وبعدين ما زالوا محطمين ومشاكل ومشتتين. ليه؟ لأنهم وانزلوا أيام هتلر في النازية وغيره. ليه؟ لأنهم اختاروا باراباس القاتل واللص. أنا النهاردة بقول لكل واحد اختار يسوع حبيبك، هتبقى سعيد، حياة كلها مجد وأبدية كلها مجد. طب حضرتك باعتبارك خادم للرب يسوع، يعني اعمل لنا كده دعاية انتخابية للرب يسوع المسيح. ادينا انا قدامك والمشاهدين كلهم في العالم كله بيسمعوك. حضرتك المسؤول عن الدعاية الانتخابية للرب يسوع المسيح الملك الحقيقي. قول لنا بقى ايه بقى الدعاية الانتخابية للرب يسوع؟ ده يعني حببنا فيه كده عشان نختار. اتمنى ابقى اعمل دعاية للرب يسوع. اتفضل. باراباس يعني ابن الاب، معناه بار اباس ابن الاب، بس ده ابن الاب اللي هو الاب اللي هو ابليس المزور. يسوع ابن الاب بالحق والمحبه. تنتخبوا مين فيهم؟ واحد قاتل، هذا يعطي الحياه للاموات. واحد سارق، هذا يرد المسلوب. واحد بيموت الشعب وبيموت الناس في الفتن والمؤامرات، ده بيموت من اجل الشعب. تنتخبوا مين؟ أيوة. هذا هو انا انفع في الدعايه. ده امين امين. بس عايز اقول حاجه قبل ما تختم. انا شخصيا وانت، احنا هنحط اسامينا النهارده في ورقه الانتخابات ونقول ايه؟ يسوع المسيح. لا مش النهارده، انا اديت له صوتي من زمان. نعيد نزكي امين. وانت حضرتك من زمان بقى، يعني ده انت المسؤول عن الدعايه الانتخابيه للرب يسوع. وكل يوم بحب اقول له يا رب امين، انا اخترتك نصيب يسوع. امين. يسوع. ايها المشاهد الكريم، في المره الاولى الرب يسوع سقط في الانتخابات. يا للاسف. باراباس اخذ 99.9 من الاصوات، مع انه باراباس كان لص، كان مجرم. يعني تقدر تقول باراباس يعني الخطيه، باراباس يعني النجاسه. وايام ما الرب يسوع ما شفى مجنون كرة الجدريين، الناس قالوا له مش عايزينك، ارحل. لكن نشكر الرب، الانتخابات بتتعاد تاني. او النهارده وانت بتسمع الحلقه دي، في نهايه الحلقه الانتخابات بتعاد مره اخرى. اعاده في الانتخابات. الرب يسوع في تحدي داخل الانتخابات مره تاني، بيقول لك تدي صوتك لمين؟ بل تدي قلبك لمين؟ هتقول لا نريد أن هذا يملك علينا عن الرب يسوع، ولا تقول له لا يا رب أنا بدي لك صوتي ومعاه كمان قلبي، تعالى يا رب خليك أنت الملك الحقيقي. أنا مش عايز ولا خنزير، أنا مش عايز ولا خطية، أنا مش عايز ولا نجاسة، ومش حد صوتي للخطية ولا لبرباس. تعالى يا رب ليأتي ملكوتك. تبقى أسعد إنسان في الدنيا لما مش تقول للرب يسوع ارحل، لما تقوله أهلا بيك يا رب يسوع، سيد وملك على حياتي. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.